باخرة Stars on Board انطلقت عن جديد من بودروم لتروح على مرمريس، وشو أحلى من ال sail away party مع صوت ال violin تبع فانيسا. الريpertoire كان كمان مرافقة visual على ال screen، فكان ال show لأول مرة بكون عم بعزف مع public متنوع الجنسيات، كان سوبر حلو وكثير تفاعلوا مع ال show.